الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. هذه الصيغة يعني بعض أهل العلم قال أنها أفضل الصيغ. لماذا؟ لأنها جمعت ما بين التكبير والتحميد لله عز وجل. الإنسان لن يكبر إلا إذا استعان بالله، وإلا إذا أعانه الله. فاللهم يا رب أعنا على الأعمال الصالحة في هذه الأيام الفاضلة. قولوا آمين. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة